اللي بديناها البارح درنا لا جينواز تاعها. راح نديرو اون كريم او سيترون. نحتاجو لهاد لا كريم نحتاجو القارص لو سيترون، البيض لي زو، وعندنا 3 حبات بيض و3 حبات قارص. لو بور هنايا 40 غرام، 40 غرام من الزبده. هنا استعملت زبده ماشي مارغرين، ولا عندها المارغرين تستعمل المارغرين. وعندنا 150 غرام من السكر غلاس او من سكر كريستاليزي، السكر عادي تاع القهوه 150 غرام. دوك انا واش راح ندير؟ نعصر الليمون، لازمني نتحصل على 150 مليلتر قد السكر، 150 مليلتر نعصرو ونرجعو كيف. فوالا تحصلنا 3 سيترون على 150 مليلتر من الليمون. قبل ما نبداو نطيبوا لا كريم تاعنا نكسروا حبات البيض. بسم الله. البيض نتاعنا هذا نخلطوه مع السكر، نخلطوه بسرعه مع هذا البيض. نزيدو ملعقه صغيره من المايزينا معمره، فوالا نزيدوها بارد في بارد. هنايا نجيبو اون كاسرول، بسم الله، نحطو فيها لو سيترون تاعنا. دو بريفيرونس كي طيبوا لي كريم و ايا كان لي كريم تكون عندكم اون كاسرول ا دوبل فون، تكون ثقيله باش هكذا ما تحرقلكمش لا كريم تاعكم. اي كريم تكونوا ديروها ما تستحرقش والنار تكون قليله. نروحو للنار نطيبو لا كريم تاعنا، نقصو ندللو النار على قد ما نقدروا، سينو حتولي لكم اومليت. راني قلت لكم دوك رانا في لا كوزينيا، راني حطيتها فوق نار هاديه، فوالا، وما تحبسوش من التحرك لانها قادره تلصقلكم لو فون. غير تختار لا كريم تاعكم نحيوها ونخليوها تبرد. او ميم طون هنايا راني نطيب ان سيرو اللي راح نبيبي به لو بيسكوي تاعنا، راح نشمخ به او نبلل به لو بيسكوي. استعملت هذا الكاس، كاين نص كاس سكر وتقريبا كاس ولا اكثر تاع الماء. انا دابيتود ما نكيلش يعني مانيش حابه تحلو بزاف، والقليل من الفانيليا. طاسو هاد لو سيرو هيك كيما تحبي. انا درت الفانيليا باش يجي بنين. دوك غير يغلي شويه نطفي عليه، والمهم هاد السيرو يبرد. هاي الكريمه تاعنا كيما تشوفوا عقدت. المهم باش ما تقولوش قالتلناش تحركوا. شوفوا كيفاش راني نزرب، تحركي والنار دليله، هاي لك النار دليله وتحركي. كاينه حاجه نسيت ما ضفتهاش اللي هي الزبده تاعنا تاع قبيل. فوالا نضيفوا الزبده تاعنا وهي سخونه، خليوها تبرد. بسم الله. زبده ولا مارغرين، باش نديرها بالمارغرين تجي مليحه. خليوها تبرد. حنا نديرو لا شونتيي. انا استعملت هاد لا شونتيي غوزا. الشونتيي تصلح لي دائما، اذا كانوا عندي دائما مشاكل مع لا شونتيي استعملوها مع كوب من الحليب، تقريبا كوب. انا حطيته هنا ودرته في الكونجيلاتور باش نعتلكم برك. خليته جمد، شوفوا واحد نصف ساعه حتى يولي هكذايا. دوك انا نطلع لا شونتيي تاعي بالباتور. جبنا لي بسكوي تاعنا هذوك تاع البارح اللي درناهم كما تشوفوا. لي دو بسكوي، درنا دو بسكوي. انا اخترت رون كارطون مدور
تحبيها كاري، تحبيها ان فورم دو كور، كيما تحبي. انا درتها مدوره باسكو عندي هذاك اللي نحفظ فيه لا طارت مدور. انا حيت فوالا نستعملوه هكذا، نقصوا الدائره تاعنا هكذا. علاش قلت لكم لو بسكويت تاعكم لازم يبات باش تقدري تخدمي. انا دوك نقطع 3 رون 2 رون اونتيي، زوج لي رون اونتيي هكذا، فيها ان اوتر رون فوالا هكذا. نجيب صحن. فوالا درنا زوج قطع. دوك هاد لي شوت اللي قعدوا راح نديرو بهم لو troisième رون اللي راح يكون في الوسط، لان حبينا حنا شكون تكون عاليه شويه هكذا. فوالا حنا وني با دي بروفيسيونيل دو باتيسري مي سافا سي كوراسنا. اذا ديري اون تارت انيفرسير ديري هكذا. حطيت دي زاموند افيلي، حطيت كميه كون ما تكفينيش نزيد كميه وحده خلاف. شوفوا هامليك ماشي بزاف. ندير لها سكر غلاس، راني مشعله الفور لو فو. بسم الله. نديروا لها كميه صغيره من السكر المسحوق، سكر مسحوق سكر غلاس. فوالا هاد لو كروكون هذا راح نديروه في لاطارت تاعنا. فوالا هاي نحمصوها تاعنا تحمصوا وحماروا. لو كان فوالا هنا عندنا لا كريم شونتيي غوزه هذيك اللي كنت لكم ضربتها. ما ديروش الغلطه اللي درت انا قبيل. درت لاموس، خلطت لا كريم او سيترون مع لا شونتي ديريكتومون، خلطتها كي الفحله. شوفوا كيفاه ولات هبطت. جيتي اوبليجي نزيد نخفق لا شونتي اون اوتر كونتيتي. ودوك حنضيف لها هاد لاموس بالعقل. بسم الله بشويه باش ما نهبطوش لا شونتي نتاعنا. الوغ ويلا بديتو تخلطوا بالزربه راح تهبط لكم كيما صرات لي هنا. نزيد اون كونتيتي فوالا. ديروا غير شويه لا كريم سيترون وخلطوا بعقلكم وخليو لا شونتي تاعكم تريح في الثلاجه. ما قلت لكم بون مومون هنا انا ما خليتها ريحت ما والو. فوالا بسم الله. ديجا هاد لا كريم سيترون راهي فيها لا شونتي الاولى عليها الي ليجير. نتوما واش ديروا خلطوا شويه لا شونتي لا كريم سيترون تاعكم ومن بعد باش تضيفوها على لا شونتي باش ما تهبطش وتجيكم اون كريم سيترون كيما هذه. فوالا ما تغلطوش الغلطه تاعي. هوزمون طحت انا في هذا الخطا باش نتوما ما تطيحوش فيه وتسمع عندكم اون روسيت ريوسيت. فوالا نديرو شويه. هذه ثاني راهي بنينه دوك انا نحطها تحت جو في با لا كاسبيي. دوك انا نحطها في الثلاجه تزيد تريح شويه. جبنا البسكويت تاعنا نديروا له لو سيرو كيما تحبوا تشمخوه بزاف ما تشمخوش بزاف. انا السيرو تاعي راهو خفيف وماشي حلو بزاف. بسم الله. يكون هو بارد، لو سيرو تاعك بارد، لا كريم تاعك بارده. هذيك لا كريم تاعنا قلنا اون با با لا غاسبيي. نزيدو لا شونتي تاعنا اللي طلعنا ندير pour le mousse au citron. Bismillah. Et on étale.
المهم في لي طارت هادو انكم تخليوهم يريحوا، تخليها في الثلاجه ولا كي مزروبه حطي في الكونجيلاتور. نديروا لي زامون تاعنا تاع كبير شويه قصوهم هكا. دوكا نزيدو هذاك تاعنا النقص، فوالا باسكو حيكون داخل ما يبانش. عندنا لي شوت نحطوهم لداخل مش حيبانو. نزيدو نديرو لو سيرو تاعنا، نزيدو اون اوتر كوش تاع لا كريم. سو كي امبورطون انه لو سيرو تاعك يكون بارد. انا كنت مزروبه درتو في كونجيلاتور ومن بعد درتو في الفريجيدير. بسم الله. نزيد زعما ديفيدي تاعنا كراميليزي وسكر غلاس. بارتي فينال نديرو هادي انا دوك نعدلها بالاخر بالموس ونزيد لها اون كوش. بسم الله باش ما تكونش لا فيديو طويله بزاف. دوكا راح نديرو اون فين كوش دو شونتيي من الفوق باش نحطو من بعد نديرو لا كريم سيترون تاعنا من الفوق هكذا برك. لا عندكم ان ساركل مدور، هذاك لو ساركل حيقطع لكم لا طارت خير اللي تقطعت لي انا باسكو ما عنديش لو ساركل، عندي ان كاري وانا حبيت نديرها مدوره. فوالا راهي هذيك لا كريم سيترون نص لا كونتيتي تاع قبيل. راني خليتها طومبيراتور امبيونط، خليتها على برا ما درتهاش في الفريجيدير وانا باش تخدم معايا. بسم الله بسم الله. نحطوها هنايا. راني درتها في كونجيلاتور شويه باسكو شفت بلي هذيك لا كريم تاعي راهي قاعده غير تذوب. فوالا انتي ما كاينش مزروبه، راني زدت شويه لا كريم هذيك اللي درناها قبيل باش يلصقوا لي لي زانون ديفيلي. دوك انايا نلصق لي زاموند افيلي ونعت لكم لا طارت جاهزه. تحبي ديري لي زاموند افيلي، تحبي ديري بسكوي كيما حبيتي هكذا باش ما تجيناش لا فيديو طويله. الطارت تاعنا راني كملتها. ندير اون بتيت توش فينال دو ديكوراسيون، نتي ديكوريها كيما حبيتي. فوالا بقات لي شويه لا كريم درتها في لي بور. لا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لي جيم واشتركوا في القناه وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.